لازم هسه انا اجي لبيتي على مود انام، لان لا، هاي حتى بالمرة السابقة، المرة الاولى، همين طحت بيها شباب. نم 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 نم. شباب، هسه لازم انا اطلع على مود اروح للمقبرة، لان صديقي ميت. ما بس يقولون القرويين، يقولون هاي المقبرة مسكونة شباب، يقولون مسكونة، بس انا ما اصدق هذه الخرافات. هاي الحفرة مرتين طحت فيها شباب، هاي الحفرة مرتين بالحلقة ذيك راحت، وهاي الحلقة هم طحت فيها اول ما بديت الحلقة. هاي البيت مو منها صغيرة، مو منها، حتى بعدنا انا ما اعرف وين هذا. سويت المسجات. شباب، صديقي يمي ما يحب يطلع صوته شباب، بس لازم نكمل بالفيلم. لازم نروح للمقبرة شباب، لازم على السريع. يلا نروح، نوصل ونرجع لكم شباب من بعيدة. بعد عناء كبير قدرنا نوصل المقبرة وبسلام. يلا افتح، ليش ما يفتح؟ فتح شباب. احنا جينا عود نريد نجي بالليل، لان بالليل هو يصير هذا خنزور اول بداية. صديقي لازم نجيب له وردة شباب، بس منين ورد؟ وين القى وردة الثانية؟ إيه هاي وردة شباب، هاي وردة لازم اكسر له اياه واروح خل ازرعها إله. يلا يلا، وين وين اموت؟ اقول ايهات شباب، راح اروح هسه انا وبالليل ارجع له. شوف المقبرة ايش قد مكسونة، شنو هاي؟ مسكونة مسكونة. يلا لازم اروح هسه شباب. صار الليل وانا صار ساعة انتظر ناشطة واكل من الفواكه، وعلى مود انتظر شباب، انتظر. لازم انا انزل. لا، ايه هاي المقبرة شباب، بس انا خايف. شو صار بالمقبرة شباب؟ شو صار بالمقبرة؟ شو صار بالمقبرة شباب؟ أكسجين. شو يا شباب؟ شنو يا صوت وحوش، صوت وحوش، صوت وحوش. لسه بعد بقيت نوم، لازم اهرب للبيت على السريع، لازم اهرب للبيت. صدق طلعت مسكونة هاي المقبرة شباب. لازم قبل ارجع للبيت قبل لا انسكن بالجن شباب. شباب لازم ارجع للبيت، لازم حتى ضيعت مكان البيت شباب. ارجع، لازم ارجع. يلا قرويين، قرويين ما يجاوبوني، يقولون اهبل انت. خلنا ننام، خلنا ننام، خلنا ننام، خلنا اروح القاصمات شباب. هاي قاصتي، لازم ديسكورد هنا، خلي ديسكورد، انا مخلي الديسكورد هنا، هنا رقم الديسكورد 271، هو على وجهي شباب. شوف خلني انا هدف هدف رفع عدل 1 2 3، خلينا نشوف. I don't care a shit who my name is. Why? 1 2 3. هاي دايما شباب، لازم هاي من شغلي شباب، من شغلي قاعد اتاجر ويا القرويين. لازم اوصل انام. لازم انام على السريع. مو تبوقني مير، مو تبوقني. انا هلا وياك باكر. ادخل شباب، بس ما مصدق شفته بالمقبرة. طبعا قبل ما اتقرب عليه. شوف، خلنا اروح هسه اخذ احوش seed واروح. شباب، شوية وراح نروح للمقبرة. اذا شفناها هذا رجعت طبيعية، يعني هذا بدون وخرها. شباب، لازم اول شي نشوف هذول ال iron golem. محتاجين iron، وبس لقيت iron، حصلت ال iron. تروح وسيف على مود ادخل المقبرة. شباب، مثل ما قاعد تشوفون الساعة شلون طلع الجن، مو طلع، يعني هو يعني شلون شفتوه انتم الساعة بالفيديو. شباب، شفتوه؟ ناخذ الخمونة واروح حتى. شباب، هسه أنا لازم اروح. يلا يلا، لازم انا اروح هسه واشاهد المقبرة. شنو هاي؟ كل شي ماكو، طبيعية المقبرة، طبيعي هذا قبور وطبيعية، كل شي ماكو. البارحة بالليل نشوف انه دم وهذا، والله ما ادري. شباب، جيت اقاتل اني، لقيت ما حد اكو. شنو يا شباب؟ اوف اوف، لازم اسد الباب هسه واروح للبيت. اسوون يعني بس. يلا شباب، وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك، وما نفعل جرس التنبيهات يفعل، والجديد على القناة خليه يشترك. و أنا ممكن تشوف مغامراتي، أجي شو مغامرات. شباب، هاي حتى قلت أخاف من المغامرات هاي مال هاي المقبرة. شباب، و bye bye. bye bye. bye bye و bye bye. bye bye. عندك هذا قروي مو مزرعتنا، خلاص هاي مزرعتي. شباب، قولوا ألف مبروك هذا السيف. يلا شباب، اشتركوا لا اجيكم بالسيف. شباب، اشتركوا، وانت قاعد تشاهد الفيديو اشترك. يلا شباب.